السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد طلبتي الأعزاء، وبكل باحث وبكل مهتم بمقياس الاقتصاد الجزئي. هذا الفيديو عبارة عن تكملة للدرس السابق، وهو الدرس الثاني للطلب والعرض والتوازن. وتطرقنا في الفيديو السابق بأن الطلب والعرض والتوازن مقسم إلى 3 أجزاء. الجزء الأول كما هو موضح، الجزء الأول خاص بالطلب، الجزء الثاني خاص بالعرض، والجزء الثالث خاص بالتوازن. والجزء الأول شرحنا منه جزئين أو عنصرين: عنصر تعريف الطلب، طلب تحت عنوان طلب الفرد على سلعة ما، والعنصر الثاني هو قانون الطلب سالب الميل. أما في هذا الفيديو سوف نتطرق بإذن الله إلى عنصرين اللذان ما زالا في الدرس. والعنصر الثالث هو انتقال منحنى طلب الفرد، والعنصر الأخير هو الطلب السوقي. في الحصة الماضية عرفنا بأن الطلب يؤثر فيه مجموعة من المؤثرات ومن المتغيرات، من أهمها سعر السلعة والدخل النقدي للمستهلك وأذواق المستهلك أو أذواق الفرد، وأخيرا أسعار السلع الأخرى. هذهم 4 الأساسيين، وسنقوم بتحليلها في درس طلب العرض والتوازن. لما يتغير سعر السلعة كما تطرقنا إليه في الحصة الماضية، فبقية المؤثرات أو المتغيرات ما بها نعم تبقى ثابتة تحت بند أو بين قوسين شرط ثبات باقي العوامل. إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها، إما الدخل النقدي إذا تغير، فبقية العوامل الأخرى تبقى ثابتة بما فيها سعر السلعة. بينما إذا تغير أذواق الفرد، بقية العوامل تبقى ثابتة بما فيها سعر السلعة. وأسعار السلعة كذلك، أسعار السلع الأخرى إذا تغيرت سوف بقية العوامل تبقى ثابتة بما فيها سعر السلعة. لما يتغير سعر السلعة نقول في تحليلنا في تفسير لمنحنى طلب الفرد، نقول كما هو موضح في المثال السابق ومنحنى طلب الفرد على سلعة ما، نلاحظ بأن كلما ارتفع سعر السلعة ماذا الكمية، تنخفض كمية التي يرغب الفرد في شرائها، أو الكمية المطلوبة خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. والانتقال هنا يكون على نفس المنحنى طلب الفرد على سلعة ما. أما إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها الدخل النقدي، أذواق الفرد أو أسعار الأخرى، سوف ينتقل المنحنى من موضعه، سواء إما إلى أعلى أو لأسفل. كيف ذلك؟ سوف نقوم دراسة كل متغير، سواء الدخل النقدي على حدة، والأذواق الفرد على حدة، وأسعار السلع الأخرى على حدة. بينما إذا تغير هذه الثلاث المتغيرات المؤثرات، نقول في تحليلنا طلب الفرد ينتقل أو يزداد، طلب الفرد ينخفض، على خلاف تغير سعر السلعة. إذا تغيرت سعر السلعة نقول في تحليلنا الكمية التي يرغب الفرد في شرائها تزداد، أو الكمية التي يرغب الفرد في شرائها سوف تنخفض، أو من يعبر بعبارة أخرى الكمية المطلوبة تنخفض، أو الكمية المطلوبة ترتفع. بينما إذا تغير أحد العوامل الثلاث نقول طلب الفرد إما يرتفع أو ينخفض. هذا فيما يخص هذه الملاحظة يجب أخذها بعين الاعتبار في تحليلنا لسلوك المستهلك وطلب الفرد. ننتقل الآن إلى الدخل النقدي. إذا تغير الدخل النقدي كمثال، هذا مثال، لو نفترض لو ارتفع الدخل النقدي
ارتفع الدخل النقدي، ويكون لدينا نفس المثال السابق منحنى طلب الفرد. إذا زاد طلب الفرد عند زيادة دخل نقده سوف ينتقل المنحنى إلى أعلى، أو إذا انخفض الدخل النقدي سوف ينخفض المنحنى إلى أسفل، وبالتالي مدللا على ذلك بأن طلب الفرد ينخفض أو طلب الفرد يرتفع. أعيد: لو زاد الدخل النقدي وانتقل المنحنى إلى أعلى يترجم ذلك بأن طلب الفرد سوف يزداد، سوف يرتفع، وبالتالي ينتقل المنحنى إلى أعلى. وهنا نقول بأن السلعة إنها سلعة عادية. لماذا؟ لأن الدخل النقدي ارتفع، ومع تزامن انتقال المنحنى إلى أعلى مدللا ذلك إلى زيادة طلب الفرد خلال فترة زمنية معينة، مع شرط ثبات باقي العوامل لا ننساها بما فيها سعر السلعة والأذواق وأسعار السلع الأخرى تبقى ثابتة، وبقية العوامل الأخرى بطبيعة الحال. أما على سبيل المثال قطعة اللحم مثلا، لو ازداد الدخل النقدي يرتفع الدخل النقدي الفرد، ويزداد طلب الفرد على قطعة اللحم أو على سلعة اللحم، سوف ينتقل المنحنى إلى أعلى. وبالتالي نقول هنا بأن سلعة اللحم هي سلعة عادية، إنها سلعة عادية تزداد الدخل النقدي وينتقل المنحنى إلى أعلى، وبالتالي مترجما ذلك بأن طلب فرد ازداد وانتقل المنحنى إلى أعلى، ونقول بأن سلعة اللحم هي سلعة عادية. نعيد: لو ارتفع الدخل النقدي، زيادة الدخل النقدي مقارنة بأن المنحنى ينخفض إلى أسفل، انخفاض المنحنى إلى أسفل مدللا بأن طلب الفرد انخفض خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. نقول هنا بأن السلعة هنا سلعة دنيا أو رديئة أو جيفن. نعم، سلعة دنيا أو رديئة أو جيفن حسب كل مصطلح أو حسب كل من يسميها، إما يقول لها بأنها سلعة دنيا أو سلعة رديئة أو سلعة جيفن. أعيد المثال: لو ارتفع الدخل النقدي وانتقل المنحنى إلى أسفل، وبالتالي نقول بأن طلب الفرد انخفض خلال فترة زمنية معينة. طلب الفرد، ركز جيدا، طلب الفرد انخفض خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. هنا السلعة ما نوعها؟ إنها سلعة دنيا، على خلاف النقطة السابقة ارتفع الدخل النقدي وينتقل المنحنى إلى أعلى. لا بأس، نعيد: ينتقل المنحنى إلى أعلى، زيادة طلب الفرد خلال فترة زمنية معينة، شرط ثبات باقي العوامل، تكون هنا السلعة هي سلعة عادية كسلعة اللحم. بينما في الحالة الثانية لو ارتفع الدخل النقدي وينتقل المنحنى إلى أسفل، تكون هنا في وضعية السلعة أنها سلعة دنيا أو رديئة أو جيفن، نفس المصطلح، يعني نفس التسمية. ينتقل منها الأسفل، وبالتالي ينخفض طلب الفرد إلى أسفل، وهنا تكون سلعة دنيا. كمثال على ذلك كالخبز أو البطاطا أو الطماطم إلى غير ذلك، السلع الواسعة الاستهلاك، حيث بأنه كلما يزداد دخل الفرد إلى نقطة معينة، يزداد دخل الفرد النقدي، سوف يذهب المستهلك مباشرة إلى ادخار القليل منه من أجل استهلاكها في سلعة أخرى، وهكذا. هذا فرق ما بين السلعة العادية والدنيا فيما يخص الدخل النقدي. لو نرى في أي تمرين أو مثال، لو رأينا بأنه الدخل النقدي يتغير سواء يرتفع أو ينخفض، نعرف بأننا أمام سؤال الأخير أكيد: ما نوع السلعة؟ هنا نكون سلعة عادية أو سلعة دنيا أو رديئة أو جيفن، نفس التسمية، نفس الشيء يعني. أما في النقطة الثانية، عفوا، المتغير الثالث الأذواق،
الفرد. لو زاد ذوق الفرد من سلعة معينة، مثلا الآيس كريم مثلجات يعني، لو زاد طلب الفرد في موسم الاصطياف ذوقه من الآيس كريم، أكيد سوف يزداد طلبه على سلعة الآيس كريم، وبالتالي ينتقل المنحنى إلى أعلى. وفي تحليلنا نقول عند زيادة أذواق المستهلكين أو أذواق الفرد سوف ينتقل المنحنى إلى أعلى، مدللا بذلك بأنه يزداد طلب الفرد على الآيس كريم خلال فترة زمنية معينة، مع شرط ثبات باقي العوامل بما فيها السعر والدخل وأسعار الأسئلة الأخرى هي ثابتة. أما المتغير، قبل أن نتطرق إلى المتغير الرابع والأخير، بالصورة العكسية كذلك، لو انخفض ذوق الفرد على الآيس كريم مثلا في فصل الشتاء، لو ينخفض سوف ينخفض طلب الفرد على سلعة الآيس كريم، وبالتالي ينتقل المنحنى إلى أسفل. هذا فيما يخص بالنقطة المتغير الثالث، هو أسعار السلع الأخرى. بينما أسعار السلع الأخرى كي نفهمها نفترض المثال التالي: لدينا الشاي والقهوة، ونفترض بأن الشاي هي سلعة محل الدراسة، هي السلعة الأساسية في دراستنا. أما القهوة بالنسبة للشاي ما هي؟ هي عبارة عن سلعة بديلة للشاي. إن لم تتوفر سلعة الشاي، مباشرة الفرد يذهب إلى استهلاكه أو طلبه إلى القهوة. لو ارتفع إذا ارتفع سعر السلعة القهوة، سعر القهوة، أو يرتفع بصورة أخرى، لو يرتفع سعر الشاي هي محل دراسة، مباشرة يذهب الفرد لاستهلاكه لسلعة القهوة، وهي القهوة سلعة بديلة، وبالتالي المنحنى ما به منحنى طلب الفرد على القهوة سوف ينتقل إلى أعلى، أي يزداد طلب الفرد على القهوة خلال فترة زمنية معينة مع زيادة سعر الشاي، هي محل الدراسة. وبالعكس، لو انخفض سعر السلعة الشاي، مباشرة تزداد الكمية التي يرغب الفرد في شرائها لسلعة الشاي خلال فترة زمنية معينة، وينخفض طلب الفرد على القهوة، وبالتالي ينتقل منحنى القهوة إلى أسفل. هذا فيما يخص السلعة البديلة. الآن لو نفترض المثال الثاني، لدينا الشاي والليمون. ليمون هو عبارة عن سلعة مكملة، مثلا كالسكر والحليب. السكر بالنسبة للحليب هو سلعة مكملة، السكر والقهوة سلعة مكملة، وهكذا. هذا هو كاين مثال فقط لكي نعرف ماذا نقصد بالسلعة المكملة. في مثالنا هذا هو لدينا الشاي هو سلعة محل الدراسة، والليمون هي سلعة مكملة للشاي. لو نفترض أنه يزداد سعر سلعة الشاي، يزداد سعر سلعها، ماذا يكون سلوك المستهلك؟ أكيد سوف يخفض استهلاكه لسلعة الليمون، وبالتالي ينتقل المنحنى إلى أسفل، ومدللا بانخفاض طلب الفرد لسلعة الليمون. أعيد ذلك: لو افترضنا بأنه لدينا سلعتين، الشاي والليمون، الليمون هو سلعة مكملة للشاي. لو ارتفع سعر سلعة الشاي خلال فترة زمنية معينة، ما الذي يحصل لطلب الفرد على الليمون؟ نعم، سوف ينخفض، لأنها سلعة مكملة، وينخفض وينتقل المنحنى إلى أسفل. مقارنة إذا انخفض سعر سلعة الشاي، سوف يزداد طلب الفرد على الليمون، وبالتالي ينتقل المنحنى إلى
أعلى. هذا فيما يخص بالمتغيرات أو الحالات التي يمكن تصادفنا في أي مثال أو أي تمرين. لو تغير سعر السلعة، سعر سلعة محل الدراسة، يكون الانتقال هنا على نفس المنحنى، على نفس المنحنى. نقول في تحليلنا إذا زاد سعر السلعة مثلا الشاي، يكون تحليل ماذا؟ يزداد الكمية التي غفرت في شيء خلال فترة زمنية معينة مع شرط ثبات باقي العوامل. والعكس، لو انخفض سوف يزداد الكمية التي غفرت في شرائها أو الكمية المطلوبة. أما إذا تغير أحد العوامل المترتباتها كما سبق وذكرها، نقول هنا بأنه طلب الفرد سوف يرتفع وطلب الفرد سوف ينخفض. هذا بالنسبة للعنصر الثالث، وهو انتقال منحنى الطلب الفرد. أما العنصر الأخير هو الطلب السوقي. الطلب السوقي هو عبارة عن الكمية التجميعية أو الطلب التجميعي، أو كما تناولناها في تعريف الطلب، هو الكمية التي يرغب الفرد في شرائها. أما الطلب السوقي هو الكميات التي يرغب الأفراد في شرائها خلال فترة زمنية معينة، وتقابل تلك الكميات الأسعار المختلفة المتناوب استهلاكها لتلك الكميات ثبات باقي العوامل. ونرى بأنه في تعريف الطلب بأن هناك 4 عوامل أساسية في تأثيرها على الفرد الواحد، هو سعر، الدخل، الأذواق، وأسعار سلع أخرى. كذلك نرى في الطلب السوقي إضافة أخرى، وهو عدد المستهلكين أو عدد المشترين في السوق. نفس المتغيرات ونفس المؤثرات التي تؤثر على الفرد هي نفسها التأثيرات والمتغيرات التي تؤثر على الطلب السوقي. ونضيف إلى ذلك المتغيرات هو عدد المشترين، عدد المستهلكين في السوق. هذا فيما يخص تعريف طلب الفرد أو طلب السوقي للأفراد. وكمثال على ذلك وكمثال لرسمنا لمنحنى طلب الفرد، نفترض أن هناك لدينا فردين، فرد واحد وفرد اثنان، ولهما نفس الأذواق إلى غير ذلك، متماثلين، يعني أفراد متماثلين. نفترض أنه السوق به فردين فقط، ويكون بهذا الشكل بكل الأسعار 3 و5 وإلى آخره، 2 4 حسب الكميات. لو رغبنا في رسم المنحنى الإجمالي لطلب الفرد، يجب أخذ نفس الأسعار التي تباع بها أو يشترى بها السلعة، نفس الأسعار، ولكن نجمع الكميات المستهلكة من طرف المشترين. مثلا 3 مع 2، الكمية الفرد الأول 2، والفرد الثاني هو 3، مجموعهما هو 5، الكمية 5 عند السعر نعم 5 عند السعر 5. ونقوم بتعيين جميع النقاط بالنسبة لنفس نفس الأسعار، ونجمع الكميات الأفراد، نتحصل بتوصيل النقاط، نتحصل على منحنى منحنى الطلب السوقي للسلعة X. هذا فيما يخص الطلب السوقي. وهكذا تناولنا في هذا الجزء الخاص بالطلب السوقي الطلب ب4 عناصر. العنصر الأول طلب الفرد على السلعة ما، والعنصر الثاني هو قانون الطلب سالب الميل. قانون الطلب سالب الميل هو العلاقة العكسية بين السعر والكمية، تترجم في دالة يكون في سالبة الميل. كان مثال السابق بأنه كي دي إكس تساوي 8 ناقص بي إكس، ميلها هو -1. هو معامل بي هو -1، وبالتالي نكون على خلاف ذلك في الدالة الموالية، هي كي دي إكس تساوي 8 زائد بي إكس. أنا معامل البي هو زائد 1، يعني هذه ليست دالة الطلب مقارنة بالدالة الأولى. الدالة الأولى 8 ناقص بي إكس،
ميلها هو ناقص واحد، وبالتالي هي دالة الطلب. هذا فيما يخص لقانون طلب السالب الميل والعلاقة العكسية بين السعر والكمية. انتقال منحنى طلب الفرد العنصر الثالث، وانتقال منحنى طلب الفرد، رأينا بأنه إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها سوف ينتقل المنحنى إما إلى أعلى أو لأسفل. والإشارة كي نعرف بأنه المنحنى انتقل إلى أعلى وأسفل يجب توفر منحنيين، على الأقل لكي نعرف بأنه المنحنى الأصلي والمنحنى الثاني، مدللا على انتقال المنحنى إما إلى أعلى أو لأسفل. في أي رسمة يعني يجب أن توفر المنحنيين على الأقل إذا تغير أحد العوامل المفترض ثباتها. وأخيرا العنصر الأخير هو الطلب السوقي عرفنا بأنه هو الطلب التجميعي للمستهلكين المتواجدين في سوق المعينة. ولمزيد من التفصيل ستجدون رابط المحاضرة أسفل صندوق الوصف بإذن الله. سوف المحاضرة القادمة سوف نتطرق إلى العرض، العنصر الثاني من الدرس الطلب والعرض والتوازن هو العرض، سوف نتطرق إليه في هذه الأيام بإذن الله. وبالتوفيق، وإن أعجبك الفيديو ضع بصمة، وإن أردت يصلك الجديد فعل الجرس، ولا تنسى الاشتراك في قناتي ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.